السلام عليكم. عليكم السلام حبيب قلبي، اهلا وسهلا. هذا ال body بيه قياسات، قياس على قدي. اي ليش لاحظت قياس؟ انا اشوفه. ايوه. عشان لاحظت المحلات كلها بواهي، مش عاجب. والله العظيم هاي عايشين على المولده، وشوية المولده ما بيها بارد، فشوية يصير ربشه بالكهرباء، فننتظر عاد الوطنية شوكت تجي. ترى حبيبي هذا المزعج بس. بالعافية طبعا، طعم كلش حلو قاعد. شكرا. بالعافية عمري، اهلا وسهلا. هلا. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. هذا القميص بيه قياسات؟ اي ليش لعد بيه قياسات؟ Large. Large مو؟ كل بدل ثاني. تسووه؟ لا ما في داعي. ما لها داعي. هذا large. هذا البنطلون. اي. اعطيني قياس 32. 32؟ من هذا الثلج هذا. من هذا الاسود هم 32. نفس القياس، تلبس لو لا؟ لا ما في داعي. لا. لا. زين ايش عجب البس عمري؟ لا ما في داعي، حاط القياس. عفوا. على فكرة طعمه كلش. الله يخليك ورد، هذا من ذوقك طبعا، لا اكثر ولا اقل. انت تليفونك؟ ايش عاد هذا كتاب عمري؟ ايش تحتاج بالخدمة؟ وان شاء الله جايتني هم بضعة بعد اكثر، يعني اذا تحتاج شيء بعد اسبوع ثلاث ايام. انا خابرك. واعذرنا خاف قصرنا وياك شوية، خاف والله العظيم حبيب قلبي. فرصة سعيدة طبعا انه تعرفت عليك حبيب قلبي، اهلا وسهلا. ان شاء الله اصدقاء وقمان حبيبي، اهلا وسهلا. هلا يا ولد، هلا. بالذات من جميل حبيت ناسي اصحابك. هلا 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 بالبذات، اني البذات، اني لو انت شو ماكو؟ هو انا متغير لو انت صاير وجهك هالعرض. تعال تعال، شلونك؟ شو اخبارك؟ والله مشتاق لك. زين؟ صديقي ابو المحل. شايفه دائما يجي يمك. صديقي يلا اسماعيل توكل انت. اشوفك. اشوفك مو لك. شلونك حيدوري؟ اخبارك؟ اليوم جاي من وقت؟ ما شلون وجه المرة؟ والله لا تدري شلون راح اموت. لا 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 ايه جاي معود. الو انت وين يا معود؟ واقف لي هناك، انت مو قلت لي ان انا واقف. كذا اضحك اضحك اضحك. صدق كذب، انا عايف المحل وطالع. انا عايف المحل والله. الو شلونك اسماعيل؟ بس هاي باليوم الفرع. راسه كلها تاليتها علاقة همينه مال الزبل، العلاقة من بايقه. هذا الفرع من هنا اجى واحد الثاني. ايه بس طيب. هذا يلا. مو كنت يعني انت تعرف يعني معي صديقي خابره ورحت له غير صديقي. يعني صديقك تروح المحل؟ مو انت تشوف ماكو شغل، يعني شو تسوي؟ شو تسوي؟ ماكو شغل حيدر. نظف انت تعال شوف الوضعية، بضاعة ماكو، زباين ماكو، دا يطب لي. صوتي انا ما اجيب لك بضاعة. لا صوتك ولا صوتي، انا ما جاي اقول لك بدي اعاتبك، بس انا 100 مرة قلت لك ذب لي بضاعة. اقعد بالمحل، رتب المحل. هي ثواني، انت ثواني نزلت وصعدت اني. اكتب لي الاحتياجات شريك. حيدر ملخص الحكي، شو تريد؟ انا شايفك اكثر من مرة انت تريد تدور لك حجه يعني. زيادة انت ما تفيدني بالمحل. يقولها من البداية، حيدر قولها من البداية. ما له داعي الانفعالات هذه، ترى الرزق مو بس عليك يعني، الرزق ترى مال الله مو مال احد. هاك عيني هاي مفاتيحك. يلا. والله اطلع محمد برا. علي وياك لا تعيط. يلا بعد. اطلع برا. اندمك على هاي الطريقة. اطلع برا. ايش اسوي؟ ايش بيك؟ شغل ماكو، اليوم تعبن رجليناتي افتر لي على شغل ماكو. بصراحة ها شغلتك تعبان. عندي لك شغله كسب ذهب، ليش فلوس. هذا تحلم بابا. دولارات، شدات، زياد سيارات. وين ببالك؟ حياة هاي عايشة. وهاي حياتك زياد. انسى تضحك علي، هسه لا تضحك علي، تريد تواسيني. انت غلطان زياد. يقول لي شنو هو الشغل؟ يقول لي يا الشغل، انت تريد بس هيجي تواسيني. زياد الحرب ذول شوفوا، ذول ماشيين على اسلحتهم ودباباتهم بالشوارع، يدعون انهم محررين بس هم احتلال. خلينا نحاربهم زياد. ارهابي. لا مو ارهاب. لا ارهابي. مو ارهاب. ارهابي، دا تقتل طفل ودا تقتل مرة ودا تقتل طفل ودا تقتل مرة، دا تقتل المرة. مو ارهاب زياد، احنا مجاهدين، احنا اختارينا الاخرة ما اختارينا الدنيا زياد. انت غلطان زياد. انا غلطان. انت غلطان. انت صح. انت غلطان زياد. بابا اسمع، بيها عليها انا بنساك وانساك وانسى قعدتنا هاي اللي قعدنا نسويها. ولا تخاف يا وحش. انا اخاف منك زياد؟ انت غلطان. انت بيها عليها، انت ويانا زياد. انت ويانا. تذكر الامانات اللي كنت توديها؟ فلوس شنو؟ فلوس شنو؟ فلوس شنو؟ تريد ترجع ليها؟ يعني ترجع. ليش بس انا بس؟ الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. زياد لا تخاف، هذا مصيبنا زياد. لك ما خايف، لا تخاف، ما خايف، ما خايف. الله اكبر. الله اكبر. بوم. خفت مو؟ بس قلت اقول لك اعرف صديقك. السلام.